تهلاو. السلام عليكم الخوت، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبنا لكم واحد 5 الزواقات ديال الشيلان الكتاف، شي حاجة ديال برا تشوف فيها زوين، غادي ندوزوهم معكم ان شاء الله كاملين. هادو هما الزواقات اللي فيها 5. نبداو معكم ان شاء الله بالزواقه الاولى. هي هادي، هادو هما اللوان ديالها. هذا كيتلبس كاشكول، كيجي على الكتاف، متعدد الاستعمال. كاين هذا اللون الاول، هذه زواقه الكارو. هذا اللون الثاني، اللوينات ديالهم راه معروفين وكيجيو زوينين حتى في اللبسه مزيانين ديال هاد الوقيته ديال البرد. كاين هاد اللوين تيجي فيه المطارد الصفر والابيض وال rose. كاين هاد اللون كيجي فيه ال marron وال blanc cassé والخضر. وكاين هاد اللون كيجي فيه ال gris وال moutarde واحد ال rose بارد. هاد اللوينات ديالهم كيتماشاو مع كاع اللوان تقريبا. هذا هو دوا البرد. هذه الزواقه الثانية فيها هاد ال blanc cassé مخطط بال gris، كارويات رقاق. كاين هاد الكرونه داخل فيه ال gris وشوية د الباج، كيجي على هاد الشكل هذا. وكاين الباج داخل فيه حتى هو ال gris. كاين ال marron بال beige. وكاين الكرون ال gris بالكرونه. واخيرا كاين الكحل بالكرونه حتى هو كيجي زوين. هذه الزواقه الثانية. ندوزو معكم الزواقه الثالثة، هي هذه. هذه جات carreau كبير، هما كلهم فيهم كارويات، هي كل زواقه كتختلف على الاخرى. هذا ال marron بال blanc cassé. كاين هاد الكرونه بالكحل. وكاين الكحل بال blanc cassé وال gris. كاين ال beige بال marron، هاد الباج زوين تبارك الله. وكاين الزيتي بالباج هو هذا. اخيرا كاين هاد ال rose بال gris حتى هو كيجي زوين. دابا ندوزو معكم الزواقه الرابعة، فيها هاد ال rose هذا بالكرونه داخل فيه شوية ديال الباج. كاين هاد الباج ترابي داخل فيه marron camel. كاين هاد الباج مفتوح داخل فيه ال marron. هما كلهم زواقات كارويات، ولكن كل زواقه كتختلف على الاخرى. كاين هاد الكحل داخل معاه ال blanc cassé وال gris وشوية د الموطار. كاين ال blanc cassé هذا حتى هو كيجي زوين، لوين انيق. واخيرا كاين فيه هاد ال gris يجي على هاد الشكل. دابا ندوزو معكم الزواقه الاخرى وهي الخامسة. كاين فيها هاد الباج، هادي جات زواقه زوينة تبارك الله. كاين فيها هاد ال gris بال blanc cassé. وكاين ال marron بال beige اولا ال beige بال marron كما بغيتو تسميوه. كاين ال bleu jean بال blanc cassé. هاد الزواقه جات زوينة تبارك الله. كاينه هاد اللون saumon، هذا ماشي rose، هذا saumon بال beige blanc cassé. وندوزو للون الاخر اللي هو الكحل بالبيض. هادو هما الزواقات اللي متوفرين، هادو راه فيهم العدد. بالنسبة اللي بغى الجملة راه كاينين، اللي بغى شي حاجة بالتقسيط ما عليه سكريني اللون ويتواصل معنا، يتواصل معنا في الانستغرام باش نكونفيرميو معاه ان شاء الله. والتوصيل راه كنديرو التوصيل لجميع المدن. ومرحبا بكم، والله ييسر الامور للجميع ان شاء الله يا ربي. واللي بغى يزورنا في المحل ديالنا مرحبا به، الموقع ديالنا راه باين. حنا كنتواجدوا في مدينة سلا، حدا marché central، دار الحجاب راه معروفه، اللي سول شي عليها غادي ينعت لك النعت باين. والسلام عليكم.